السلام عليكم ناس تطوان، معكم فيصل من الحسيمه. جينا انا والاخ ديالي ناصر، فتحنا واحد المشروع جديد هنا في تطوان، يعني مشروع فطائر الذهب، جا في شارع جيش الملكي en face سانيلوكس وقريب الرومبا ديال الرتاحه. مرحبا بكم تشوفوا شنو كنوجدوا هنا في المحل. اول حاجة نبداو بها هي الشباكيه اللي كنخدموها بجميع الاشكال ديالها، فيها العادية ب 40 درهم، ديال اللوز 60 درهم، هنا البليغات، كاينين بريوات الكاوكاو، كاينه بوشنيخه، كاينه المقروط، كاين بريوات اللوز. يعني كنحاولوا حنايا نجمعوا ما بين الجودة والثمن المناسب. اما بالنسبة للورقه البصيله، يعني راه كنخدموها متوفرة عندنا في المحل، يعني شي حاجة qualité، ورقة مزيانه كيديوها الناس اللي داها يعني كيشكرها، وحنا راه معروفين بها. يعني حنا يعني عندنا الخبرة ديال 13 عام ديال الورقة، عندنا محل في الحسيمه راه معروفين بالجودة ديالها، الناس راه كيشكروها. ودابا رمضان قرب، اللي بغى شي حاجة مرحبا به. بالنسبة للمملحات يعني كنوجدوهم كاملين بجميع الاشكال ديالهم، بريوات الدجاج، بريوات الحوت، بريوات الكفتة ديال الجبان، سطل الصغاورين، يعني شاورما، les pizzas، mini pizza صغيرة. اللي خاصها شي حاجة مرحبا، الثمن ابتداء من 3 دراهم، ان شاء الله اثمنه مناسبة وجوده عالية. بالنسبة للناس اللي عندهم يعني مناسبات، اعراس ولا افراح، يعني كنخدموا الحلوة البلدية يعني بجميع الاشكال ديالها، حلوة الكاوكاو ديال اللوز، les sablés، غريبات. اللي محتاج شي حاجة مرحبا به، يعني اثمنه جد مناسبة. كما كتشاهدوا معنا هذه la pâte البيتزا كتخرج طرية، يعني كنخدموها في المحل، شي حاجة مزيانه. هذه la pâte بيتزا ديال الزرع، كاينه حتى العادية، يعني اللي بغى شي حاجة مرحبا به، اللي بغى يعمر بيتزا في الدار ديالو مرحبا به. بالنسبة اللي غيعرف الموقع ديالنا فين جينا، يعني حنا كما كتعرفوا الرومبا ديال الرتاحه ها هي هنايا، كتجيو معاها نيشان en face سانيلوكس، ها هي حنا قبل سانيلوكس. انا سيطوان، مرحبا بكم عندنا في المحل على الكيف ديالنا. حنا كننتظروا في الزيارة ديالكم اصحاب ريف، مرحبا بكم مرة اقا نظني تيجي شارع الجيش الملكي، مرحبا.